هناك أكثر من 20 نوعا من الطيور الكاسرة تعيش في بريطانيا وإيرلندا. من الأقوى والأكثر لفتاً للانتباه إلى الأكثر خجلاً والنادر المشاهدة. هناك شيء يجمعها، عليها الصيد للبقاء على قيد الحياة. إنها تعتلي هرم السلسلة الغذائية، الأرض من تحتها توفر لها العيش. هناك تشويق واضح في رؤية طائر جارح في رحلة. ربما يعود ذلك إلى أننا نعلم ضمنيا أن المناظر الطبيعية المناسبة يمكنها أن تستضيف جوارح الجو. النسر الذهبي هو الأكثر زرقة بين الطيور الجارحة. بعيونه الحادة ومنقاره الذي يشبه السيف ذا الحدين، رجلاه ومخالبه بحجم يد الإنسان. تسمى الطيور المفترسة بالجارحة أو الكاسرة، وهذا يعني أنها تصطاد وتفترس وهي تلتقط فرائسها بقوائمها. إذا ما انقض الطائر الكاسر بمخالبه على فريسته، فمن الصعب أن تهرب فريسته منه. يكون الصيد عادة في الغابات، ولكن الأكثر شيوعا أن يكون فوق المناطق الغربية للمرتفعات الاسكتلندية، فهو دائم الاستطلاع والتربص بضحية غافلة. الصقر الرحال واحد من أسرع الطيور، إنه الطائرة المقاتلة في عالم الطيور الجارحة. يعيش على الهضاب الساحلية والجبال الوعرة في بريطانيا وإيرلندا، وهو يقوم بمطاردة الحمام وطيور البحر على طول حافة الهضاب، مستخدما التيارات الهوائية الدافئة لمساعدته. يمكنه أن يصل إلى 100 ميل في الساعة عندما ينحني. كما النسر الذهبي الذي كاد يقضى عليه بالاصطياد والمبيدات الحشرية، إلا أنه الآن مرة أخرى يسعى إلى طرائده. ولكن ربما كان العسوق أكثر الطيور المفترسة المألوفة في المروج الوفيرة والمهاجرة، والتي تستفيد من أميال حدود الطرقات. وهنا تقف مترقبة للفئران وفئران الحقول التي هاجرت إلى هنا أيضا. ومع أن أساليب الصيد جعلت منها مألوفة، إلا أن الحذر الشديد الذي تتشارك فيه مع الطيور الجارحة جعلت من حياتها الخاصة غامضة. يميز ذكر العسوق من خلال رأسه الرمادي وذنبه. في مطلع الربيع يكون اهتمامه الأساسي البحث عن شري، وهو يقوم لهذا بإظهار مهاراته في الصيد والطيران. أما الأنثى فسوف تتوقف عن الصيد وتسمح لشريكها الذكر بتوفير الغذاء. وضع الريش أمر حيوي لجميع الطيور، ولكن ليس أكثر منه أهمية بالنسبة إلى الطيور الجارحة التي تحدد مهارات الطيران لديها
ما إذا تغذت أو لم تتغذى، فإن وضع الريش يساعد في نجاح أو فشل عملية الصيد. أنثى العاسوق الناضجة تفتقد الرأس الرمادي الذي يملكه الذكر، وهي بلون بني بندقي من رأسها حتى ذيلها. إنها فرصة نادرة أن نرى التحضيرات الصباحية ليومها.